احنا كده حرقنا جامد عشان يكون التحريق بقى بيبان الجون اهو. طلع كل اللي فيه اهو، طلع كل اللي فيه اهو من النبي. نبدأ بقى نحط وش التكهات، وش التكهات اهو. انزل نتوازن مع بعضه كده تمام. صمويلك نسينا نحط السياخ. ارفع ايه يا هندسة، مش تخلي بالك معاه شوية. ارفع مع بعضه، ارفع مع بعضه يا حبيبي، ارفع مع بعضه. اهو هنحط السياخ بتاع الكتاهات بس ايه الاول بنشيل بقى السيليكون اللي طلعت من الفتحات. بسرعة شوية يا حبيبي، بسرعة شوية يا حبيبي. امسح اهو، امسح ده اهو، امسح بالحتة اهي يا حبيبي، امسح بالحتة اهي، امسح. امسح يا حبيبي، امسح يا حبيبي، امسح يا حبيبي. بس يلا امسك كده، امسح ده اهو. استنى، حط اوعى كده بس. استنى ماشي، حط يعني. واحدة واحدة، استنى. بس حط يا حبيبي، حط يا حبيبي. اتك عليها يا حبيبي. بس يا حبيبي استنى يا حبيبي. مرفوعين جامد. لا دي عشان هتلاقي رافع، مش مرفوعين جامد اهو. رافع. ايوه يلا يا حبيبي، اربط يا حبيبي. هات في الجديد يا حبيبي، هات في الجديد يلا. انا اهو المسامير والصمويل الجديده. ها صمويل الورده، الورد قصدي. كده شويه. تمام ماشي ماشي يا باشمهندس. ها نجمع الوش اهو جدع بس بسرعه. جمع صليبه برضو، بس جمع صليبه ما تقرطش بقى قوي هنا. قرط من هنا بقى، قرط من هنا بقى. ماشي مهندس، ده ميزته ان هو بيسمع الكلام في ثانيه تلاقيه سمع الكلام. انجز. يلا هناك قرط ابلناش. جدعا شويه. ماشي يا هندسه. قوم وقف عشان تخلص. انجز. تمام. يما التاني. الله ينور هندسه. اي كده.
شوف اللي بيحط المفك من اول لقطه المفتاح من اول مره ايه قرض دي يا حبيبي. ماشي. ها هندسه والله يا ابني، انت عندك جينه ميكانيكيه خلي بالك. الجينه دي بتعمل شغل جامد. والشاي جه اهو. بص بقى كده اهو. الشاي جاي لنا هناك يا عم. نور بس كده اما نشوف الشاي اللي جاي ده اهو. الشاي جاي هناك اهو. يلا عشان هنا ما نقولش ده احنا واقفين في الصحراء. ماشي. حرقت عليهم كلهم، بس حرق عليهم كلهم نفس الميزان ده. ما هو نفس الميزان. طب هات كده عشان عارف ان انت صادق وما بتخدعنيش ابدا. نستك صدقك ده يا ابني. صليب اهو. صادق يعني بجد يا اخوانا. مش عايز اقول لكم الصدق بتاعه ده هيودينا انا في داهيه. اوعى كده يا مهندس كده. هات الترومبه يلا بتاع الجاز. انت جبتها؟ اه جبتها في الكيس ده اهو، في بتاع البيضه دي. هاتها هنا جنبنا هنا اهو. هاتها في حالها جنبنا. خليه في بتاع زي ما هو وهاته كله اهو. ايوه امسك كده. طلع اللواين. طلع اللواين من هنا. اللواين من هنا. هنا اللواين. مفكين ترمبة الجاز اللي صورنا معاكم امبارح. هنعملها ترمبة اهي. نبدأ بقى ايه نشبطها. تمام. امسحهم. امسح اللواين دي كلها. والشاي جه اهو يا جماعة عشان محد. وانا هجيب لكم الشاي بس. طب اجيب لكم الشاي تاني اهو. الشاي تاني اهو. ماشي يلا عدي كده بسرعة شوية هندسة. اللواين دي بتتحط تحت بتحدد بقى مسافة الترومبة بتاع الجاز عشان ممكن تكون واطية قوي، فبنعليها شوية باللواين دي بس يبقى الضغطة بتاعتها معقولة. حط كده وتعدي واحدة. تعدي حط في الأرض. يلا يا حبيبي انت مش احنا مش هنشرب فيهم شاي. انجز. انت بتعمل ايه؟ ها؟ لك واحدة. لا مش للدرجة دي. بلاش الهندسة الشديدة دي. دلوقتي المساعد الجديد الله يصورنا بس ما يعملش معانا مشاكل. دي بقى ام الباشمهندس. يعني ام القطط كلها. وريني. هات يا ابني. هات يا راجل. ده انت نقطت اهو. حط اللواين كلها. يعني فكيتها لقيت اللواين دي محطوطه فهي يعني ايه متعايره بيه. يعني اشتغل بقى الاول كده ونشوف ايه وضعه. ممكن يكون العربة. ركب البتاع. ركب التانك. ركب التانك. حط البلاستيك بتاعه. اخلص. ها هو انا اللي فكيته. حط البلاستيك بتاعه اهو الاول. حته سيب دي. حط حته البلاستيك ده الاول اهو. سهل. نعم حاضر. معنا بس هنحطه ده. حط القطعتين بتوع البلاستيك جدع. حط التانك وهات الشمبر لبسه له. انت راجل مهندس. وادي الايه. بلاش تصوير الميكروسكوبات دي. عشان الراجل اللي قال لي ده انت بتصوروا زي فيلم يوم من عمري. فيلم عبد النيلة ده اسمه ايه؟ عبد السلام النابلسي بتاع يوم من عمري. نعم يا حبيبي. في حاجة؟ طيب بحسب في حاجة. يا حاجة انت مصدقت الولية وحشها المكان بتاعها وراحت نزلت مش عايزة تطلع منه. شوف بقى في مشكلة هنا ان دي عاملة كده عشان كده البتاع دي بتعلى بتحل وتعلى بصفة مستمرة.
فاحنا عاوزين دي مشكلتها سهلة، بس هم اللي عملها غلط. انا اظبط. اصل اللي بيعمل مش فاهم. حافظ مش فاهم. اتوضى يا ابني وضرب الصمامين في الحديد. احلى صامولة سوسته يا وردة سوسته. نفتح 13 يا حبيبي في الارض اهو. نفتح 13. نبدأ بقى ايه نعرض على الترومبة بتاع الجاهز، ويبقى في نوع من الإنسانية ونخرج بره النطاق الضيق والتفكير الضيق لمنطقة واسعة وتفكير أنضج ومعاملة أفضل من كده. شفنا عندنا في تصليحات للموتوسيكل، في فيديوهات تعليمية، في صيانة بتاع ده تليفون، في افكار زي في اصلاح عداد المية، في افكار زي انظر ماذا فعلت بالطبلية. الطبلية دي عملت بقى ترابيزة جميلة جدا هتعجبكم. فيديوهات تعليمية اهيت. في حاجات عن صيانة التلاجات. طبعا في ناس بعتلي اسئلة كتير جدا في حاجات خاصة بالصيانة عامة، معظمها خاصة بالصيانة، وحاجات معظمها برضو بعتنا للجامعة خاصة بالاكل. فاحنا هنبقى نفرد فيديوهات مخصوصة للإجابة على التساؤلات دي، لأن من الصعب إن أنا أقعد أكتب كل الكلام ده. فتابعونا، هننزل فيديوهات قريب خاصة بالرد على التساؤلات دي. أسباب وقوع جنزير الموتوسيكل اهوت، صيانة تغيير جنزير الموتوسيكل، فوائد اللب السوري، جميز، حاجات طبية والتغيير على جرح وتنظيف جرح، سمك مشوي، سمك تونة مشوي، ده لب سوبر كنا زارعينه، ازاي تعمل مظلة فوق السطح عشان الحر، ازاي تشرب من التلاجة مية بدون مية ساقعة من غير ما تفتح التلاجة. خشوا شوف انا عملت في التلاجة ايه. برضو هنا اصلاح موتور الطبق. كلنا عندنا اطباق اللي هو الدش بتاع الساتلايت، استقبال اقمار صناعية، ازاي تصلح. عندك معظم الاوقات تلاقي الطبق ده قافش ما بيتحركش لا شمال ولا يمين، فازاي ترجعه يتحرك تاني. او لو انت عايز تفتح المجال للدش شوية يلف في قوس اكبر من القوس اللي هو معمول له، في طريقة برضو موجودة في قلب الفيديو، يا ريت تخش تتفرج عليها. عندنا برضو طريقة تقصير الجنزير، ازاي تقلي السمك البلطي بطريقة سهلة وجميلة ويبقى طعمه حلو. زراعة اللب السوبرا عمره 35 يوم، بطاطس عمر 60 يوم، صيانة الكيبورد بتاع الكمبيوتر. ديت فيديوهات تعليمية لمعظم المراحل، فيديوهات تعليمية كلها. احنا الحمد لله عاملين لحد دلوقتي 270 فيديو، وصلنا تقريبا 8000 مشترك. عاوزين العدد ده يزيد وتدعمونا باللايك وبالاشتراك وبالشير. ده هيكل عظم حقيقي فعلا، هيكل حقيقي لوحده، وده موجود في جهة من الجهات، يعني في مدرسة يعني، واخد بالك. الألمانية دي واحدة ألمانية، وهي متبرعة بيه من أيام الحرب العالمية، متبرعة بيه للنواحي العلمية كده للدراسة. بس حاجة سبحان الله يعني على عظمته وحكمته تشوفها في الهيكل العظم ده. يا ريت تخشوا تشوفوه، حاجة جميلة جدا سبحان الله يعني. عندنا كفتة الفراخ اهي روعة. عندنا الكشري، شوف عملت ايه بعلبتين الورنيش دول، حاجة هتعجبك جدا وتستخدمها كل يوم. عمل البيتي فور اهوت عشان العيد، كل سنة وانتم طيبين.
برضو عملت ايه بالحاجات البسيطة دي، جميلة جدا. هنا اصلاح ايفون اس 5 ولا 5S. هنا خروج النور من قبر السيد المسيح، دي معجزة بتحصل من زمان وما زالت بتحصل لحد دلوقتي، بتحصل كل يوم سبت قبل القيامة، يسموه سبت النور. عندنا عمايل، لا دي مش عمايل الكحك، بس هي الصورة جاية عشان كان في دعاية على الفيديو دي ليه. عندنا احلى طريقة هي لشرح، اسهل طريقة لشرح نظام الحكم الفرعوني. عندنا ايه تاني برضو فيديوهات تعليمية، عندنا دي الغريبة برضو فيديوهات تعليمية دي كلها، بس حاجات هتعجبك وهتعجب ولادك، وخاصة بمعظم المراحل، فنخش تشوفها هتعجبك جدا. فتشجعونا وتدعمونا عشان نستمر. برضو دي فيديوهات تعليمية، كل دي فيديوهات تعليمية. عاملين كحك روعة، ياريت تشوفوه. صيانة فلتر الموتوسيكل، ازاي تعلم ابنك الساعة. ده مسكت تعبان بس كان حاجة خطيرة يعني، طلع لقيته فجأة قدامي كده فمسكته. فشوف